أهلا أهلا. تعالوا نعمل حلاوة المولد. بس قبل ما نعملها اسمعوا دي تكة، والقطمة بتاعتها خطيرة. سامعين؟ تحفة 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 تحفة. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة المولد النبوي الشريف. يلا بينا نصلي على سيدنا محمد، وكل اللي يشوف الفيديو يصلي على سيدنا محمد. في البداية أنا معايا نص كيلو سوداني متحمص. خلاص، لو مش متحمص قلبيه شوية كده وحمصيه. احنا في البداية بنحطه علشان يسخن، علشان نضيع الرطوبة منه. دي أول حاجة، أول خطوة هنعملها. وبس كده في السودان. بعد كده هنجيب كوباية سكر، عليها ربع كوباية مية. امشوا بالخطوات يا جماعة، مظبوطة الخطوات دي جدا، علشان ما يطلعش السكر زيادة. اولا انا هنا ما استعملتش زيت، بس انا ان شاء الله لما الحمصية ان شاء الله والسمسمية هحط زيت علشان بتسهل المواضيع. خلاص. طيب حطيته على النار وبدأ يغلي كده. طبعا احنا بنكرمل السكر عادي جدا زي ما انت بتكرملي السكر. طيب هيبقى لونه عامل ازاي؟ هيبقى لونه ذهبي بالمنظر ده. تمام. وهنمسكها في ايدينا تبقى كورة بتتقطم. بصوا خلاص هي ماسكة نفسها، اللي هي بقت سكر سكر ناشف. حلو كده. طيب هبتدي اقلب السكر مع السوداني كويس جدا جدا جدا. خلاص كده. وبعدين هو كل المواضيع دي شغالة، وكله سخن. يعني تشتغلي وكله يبقى سخن معاكي. حلو. طيب بعد ما انا قلبت علشان كل سوداني يتداخل السكر معاه. خد بالك لو زودتي سكر، النص كيلو عليه كوبايه سكر وربع كوبايه ميه. لو زودتي هيطلع منك مش مظبوط. ثانيا هيطلع السكر فيه زياده مش هتحبيه. خلاص. طيب بدات احطه، طبعا هو سخن جدا. بدات احطه. انا هنا قلت لكم انا مش مستعمله زيت، والبفضل الله الدنيا ظبطت معاه. حطيته وبدات افرده كويس بايدي. فردته بكوبايه. طبعا انا مش هكذب عليكم، أنا اول مره اعمل السودانيه دي، عشان طبعا انا قناتي لسه جديده، فانا اول مره في حقيقي اعملها في البيت. ففي خطوات انا كنت المفروض اعملها ونسيت، يعني انا نسيتها. بس الطريقة طالعة اللهم بارك ناجحة. وانت شفتوا في بداية الفيديو بتقطم وطلع طعمها جميل وسكرها الحمد لله مظبوط. بس انا بحب اقول لكم الخطوات اللي ممكن اي حد يقع فيها او الغلطات. ففي حاجات لازم تبقوا عارفينها تعملوها. اولا بتشتغلي كله على السخن. ثانيا حطي زيت، يعني ما تغلطيش الغلطة. ما كانش عندي زيت والله يومها، وكنت عايزة اعمل الفيديو. ماشي. فلما تحط زيت هو طلع معايا الكيس وكل حاجة. بس طبعا لما تبقي حاطة زيت بتبقى الدنيا اسهل من كده بكتير. بدأت اعمله بالكوباية كده فما فرقش. قلت لا، هي النشابة بقى اللي هتخلصني من كل ده. جبت النشابة. ايوه هي دي بتاعة العجين. وبدأت افرد بيها زي ما انتوا شايفين بالمنظر الحلو ده. فردتها وسويتها كلها وطلعت اللهم بارك جميلة، وقسمتها طلعت حلوة جدا جدا ومظبوطة. والجوانب بتاعتها مظبوطة وكل حاجة. وبدأت أقطع بالسكينة قبل ما تجمد، لأن هي لما هتجمد وأخدت حتة كده من الجنب قبل ما تجمد هي لو جمدت مش هتعرفي تقطعيها خالص. خدي بالك من الحتة دي. طيب بدأت أقطعها كده وهي بالكيس. بدأت أقطعها بالسكينة علشان أنا قلت لكم هي لو جمدت مش هتعرفوا تعملوا فيها حاجة. والفيديوهات الجاية بإذن الله بتاعة السمسمية والحمصية هيبقى اوضح لكم اكتر من كده بالخطوات، احسن من كده كمان، وهتعجبكم برضو ان شاء الله. فبدأت اقطعها طولية كده وبالعرض. ظبطتها على حسب ما انا حابة شكلها يبقى عامل ازاي. طبعا في بواقي كده في الجنب انت ممكن تستغني عنها او خلاص بقى او تدوقيها او الكلام دوت عادي. انا بدأت كده قطعتها خلاص. وفي ساعتها بعدها بربع ساعة او بنص ساعة هي خلاص. انا كنت مشغلة المروحة علشان تبرد بسرعة، علشان اعرف اعمل لها الاختبار بتاعها واشوف هي طالعة مظبوطة ولا لا. خلاص هي كده تعتبر خلصت. وشلت، بدأت اشيل الاكياس منها اللي انا كنت عاملاها زي ما انتم شايفين. وطلعت حلوة جدا جدا جدا.
خطيرة. هاسمّعكم القطمة تاني والّا خلاص؟ طالعة حلوة وطعمها حلو وسكرها مضبوط، بس امشوا على الخطوات ديّة بالضبط، وأنا إن شاء الله الفيديو الجاي هاوريكم طريقة تانية لعمل السمسمية والحمصية بإذن الله، ولو عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد مع مطبخ سيد تهام.